اخوان السلام عليكم. اليوم جبت لكم واحد l'appartement هوته في مدينة سلا. شوفوا تبارك الله بعدا العمارة كيفاش دايرة من الداخل. الناس اللي مقابلين هاد العمارة راه ما شاء الله، ال syndic اللي شاد هاد العمارة نقول له برافو عليك. راه تصور من الجرده وتصور تبارك الله حتى من القنيه دايرينها، قنيه دايرينها في الجرده تبارك الله. انتم غتشوفوا l'appartement هادي اللي غنشوفوا. شوفوا بعدا القنيه، بعدا غادي نهضروا على l'appartement. شوفوا قنيه تبارك الله والده هي محطوطة هنايا، ها هي وليداتها. كما نقول لكم اليوم جبت لكم واحد l'appartement الثمن ديالها زوين، فيها 108 كما كتشوفوا هي هذه، فيها 108، فيها 3 ديال البيوت وصالون. كما كتشوفوا هذا هو الصالون، فيها 3 ديال البيوت وصالون، الصالون en face مع séjour. l'appartement تبارك الله ما خاصها والو، شي بولات شي حاجة بسيطة داكشي ما نهضروش عليه. 3 ديال البيوت والصالون، cuisine وال douche و toilettes séparées. كما كتشوفوا شفنا الصالون، غندوزو للكوزينه. كوزينه فيها كبيرة تبارك الله. ونزيدكم حاجة، فيها deux faces opposées، يعني فيها جوج اتجاهات، فيها البحر وفيها القبلة، وبينه وبين البحر 5 ديال الدقائق على رجلك. يعني البحر كنا غاديين على سيدي موسى نمشيو مع داك الطواله نيشان نخرجوا في البحر ديالها. شوف الطله كيفاش دايرة، ما فيهاش ال vis-à-vis كاع، ما كاينش الديور قدامك. نعاود نذكركم 108 في مدينة سلا، سعد حجي، قريبه للبحر، 3 البيوت وصالون. وشنا هي الميزة الزوينة ديال هاد l'appartement؟ فيها كراج ديال الطوموبيل وفيها جرده وما كاينش ال vis-à-vis كاع، كما قلت لكم ما كاينش ال vis-à-vis، و5 دقائق انت في البحر، بلاصة tranquille. العمارة الا ما كانش عندك، يعني ما كنتيش ساكن في l'appartement ما تدخلش للعماره. اللي عنده الساروت ديالو عنده ال badge هو اللي كيدخل. Ascenseur l'étage جات في ال troisième étage، العمارة فيها R+4، هي جات في ال troisième étage. كما كتشوفوا الشقة ما فيها ما يتعب، جيب حويجات واسكن. الا كانوا يكونوا شي retouches بساط، غير شي ضرورات باش كتبيعها السيدة مولاتها، ماشي زعما الحي راه tranquille، كلشي ما عندي ما نقول لكم. كما كتشوفوا الحمام، البيت الثاني، البيت الثالث، المهم شوفوا كلشي نتوما على خاطركم. واي حاجة بغى شي واحد يسولني على شي حاجة الله يجازيكم بخير، انا نخلي لكم النمرة التليفون في الاخر ديال الفيديو، النمرة والثمن في الاخر ديال الفيديو. هذه الطله الثانية، هذه الجهة ديال القبلة، الطله اللي طلنا قبيلة الجهة ديال البحر، هذه الطله اللي طلنا دابا جهة القبلة. والبيت الاخر تا هو كيشوف القبلة، يعني ال vis-à-vis ما كاينش، الدار ديما مفوهه ديما مشمشه. راه كيقول لك من تبغي تشري الدار شوف الشمس هي الاولى، شوف الشمس والجار، هادو من الضروري. كما قلت لكم اللي بغى يتصل بيا عليها ها النمرة غنخليها لكم في الاخر ديال الفيديو. والثمن ديالها، الثمن ديالها ثمن زوين، مولاتها طالبه 108 وقابله للنقاش، فيها 108 المتر، يعني بحال اللي قلتي 10000 درهم للمتر، وقابله للنقاش، يعني قادرة تنقص في الثمن. اي حاجة بغيتو تعرفوها على l'appartement ها النمرة التليفون حطيتها لكم في الاخر الفيديو. والله يسهل على الجميع والله يعطي كل واحد ما تمنى في حياته. وما تنساوش تخليو شي commentaire زوين، واللي ما مابونيش تابونا وبارطاجيو معكم بكم باش كنوصلوا، وحتى حنا كنوصلوا لكم الافكار ديال العقار بالنسبة للناس اللي ما كيكونوا ممساليينش، كيكونوا عندهم الخدمة ديالهم، الله يكون في العون. هذا l'ascenseur ديالها. خلاص نخرجكم للجرده تشوفوها كاملة من الاول حتى الاخر، من كلشي غادي تشوفوه، الكراج، اي حاجة. المهم نتوما اي حاجة بغيتوها في اي مدينة في اي بلاصة كتبوها لي في commentaire، انا غنوجدها لكم. واللي بغى مثلا يكتب لي ال budget ديالو، يقول لي مثلا انا ال budget ديالي قدا وقدا، وانا غادي نوجد لك، حيت الناس ما مقداش، كله ورزقو كله وشنو عنده في جيبو. والله يسهل على الجميع يا ربي، والسلام عليكم.